انت ايه اللي جابك هنا يا ست انتي؟ هقتلك يا ريم، لازم اخد نور عينك زي ما خدت نور عيني. انت عارفه انا ما قتلتكيش ليه؟ عشان بس تكوني عبره للناس. وانتوا يا بهايم دي لو شفتها هنا تاني هقتلكوا. اوعي هاخد نور عينك. اوعي هقتلك زي ما خدت نور عيني يا ريم. هقتلك يا ريم زي ما خدت نور عيني. اتجننت بجد؟ لسه مفيش اخبار عن عمتك. مش عارف تكون راحت فين، بس نفسي اعرف السبب اللي خلاها تسيب البيت وتهج. عمتك فوزية زعلة عفش، تلاقيها كاتمة حاجة في نفسها. أكيد أمك هي ما كانش طايقة تقعد معاها في مكان واحد. طب ما تسألها. سألتها، مش عايزة تتكلم ولا بقول أي حاجة. طول عمرهم بيتعاركوا، الجديد يعني. اضغط عليها، هي هتقول لك، مش هتخبي عليك. وانت اخبارك يا حسن؟ عايز الحق. ايه امها؟ مش مبسوط. ما تقلقش يا حسن، كل حاجه هتبقى زين ان شاء الله. عارف وانا في السجن سالت نفسي سؤال، هو صح والضفر ما بيطلعش من اللحم زي ما بيقولوا، ولا ده كلامه خلاص؟ زمان ابويا كان يقول لي اخوك تشيله في عينيك، اخوك ده زي الوريد اللي في القلب، زي الشريان اللي بيجري في الدم، اوعى تقطعه عشان لو قطعته هتموت. امك جبريه، والله العظيم امك جبريه كانت تقول لي دايما الا حسن يا مروان لو طلب عينيك تخلعها وتديها له. طب وفي الاخر لقيت اجابه على سؤالك؟ ايوه يا حسن. اللي هي ان الدم عمره ما هيبقى ميه، والضفر عمره ما هيطلع من اللحم. احنا اللي نسينا وخدتنا الدنيا، مش عاوزين نصدق. مش فاهمك. أصل الشيطان بيرمي الفكرة زي البذرة ويبعد ويسيبك تسقي فيها لحد ما تكبر، زي الشجرة تفرع وتعلى. الشيطان يا حسن رمى الشك بينا والكبر. حلو الكلام، بس مش الشيطان هو اللي بنى العداوة، ولا هو اللي مسك يد القاتل عشان يقتل، ولا ايه؟ الشيطان بيرمي الفكرة، الشيطان بيرمي البذرة، والنفس بتمشي وراها، والنفس أمارة بالسوء. حسن احنا مالناش غير بعض، انا وانت لازم نبقى واحد، وبنات عمك حتة من القلب. انا عارف ان قلبك واجعك، أنا جربت وعارف وشايف اللي في عينيك. لما فريدة ماتت اتمنيت أموت وراها واتدفن معها ولدي اللي ما شفتوش. صدق دي، أنا قلبي واجعني على عبد الله كأنه ولدي وأكتر. حسن أنا قدامك أهو، لو عاوز تاخد حقك مني أنا تحت أمرك، حتى لو كان حقك ده إنك تاخد روحي وعيش لحالي في الدنيا. تعرف يا مروان إيه اللي كان واجعني؟ إيه؟ إنك ما بجيتش ظهري. حسيت فجأة إن الدنيا فاضية، وإني لحالي. عارف كنت ليه دايما عايز اجز رقبتك؟ ليه يا حسن؟ عشان زمان كان عقلي دايما يقول لي اعمل يا حسن اللي انت عايزه، اغلط، هد الدنيا، معاك اخ يلم وراك،
يدافع عنك، يقف قدام العالم كله عشانك. أنا كنت بعيش على حسك يا مروان، أنا كنت عايز أعلى وأبقى كبير وقوي وجبار، عشان حسيت إن مروان فاتني. مروان أنا ما كنتش بعرف أنام، ما عادش النوم بيجرب لي، أنا هنام إزاي؟ اللي كنت مطمن بوجوده وبيسندني بعد عني.